واحد السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ المهم شوفوا، راه توحشتكم بزاف بزاف بزاف، غبرت على اليوتيوب. المهم ولكن راني دائما حاضره ناظره في الانستغرام. هنايا جيت نشارك معكم هذا الفيديو ومنها نطلع لكم هنا المشتريات الاخيرة كيف كتشوفوا من عند جميلة ستايلي الغنية عن التعريف، واللي ما كيعرفهاش انا غنخلي لكم رقم التليفون ديالها هنايا، تواصلوا معاها. دخلوا عندها، راه عندها page ديال الانستغرام كتحط دائما الجديد. تما كيشتوا دوك البلاطويات واعرين ديال الدجاج والعود. انا كيحمقني شي حاجة فيها العود الصراحة تقال. وجابت هاد الزليفات اللي واعرين كيف كتشوفوا، المكسرات، les salades، يعني عديد الاستعمالات. هاد انا غنوريهم لكم هنايا، كنكحز زعما باش نقاد داكشي. شفتوهم هادو راه كاينين فيهم الصغيورين والكبار وال moyens، كاين ما شاء الله طاروا طاروا ما بقاوش. ولكن تقدر تجيبهم ان شاء الله لان مطلوبين الصراحة تقال. هاد الفيديو راه صورته شحال هادي، يلاه كتب الله نحطو لكم، غير العكز باش ما ندير له المونتاج دغيا دغيا، العكز ما لا اله الا الله، ما عندي ما ندير، قبلوا عليا وصافي. المهم هذا شكرا لكم بزاف بزاف على كلامكم الزوين في حقي، الميساجات الزوينة اللي كتصيفطوا لي لا في اليوتيوب ملي كنحط لكم شي فيديو ولا في الانستغرام، شكرا. هاد البواطه هذه هنا راه déjà كنت انا فتحتها واستعملتها، منها جوج. تستعملوهم الليدام، تستعملوهم المكسرات، تستعملوهم ال dessert، salade fruits، شي تحلية، يعني عديد الاستعمالات حتى همايا. شوفوا هنا غنحطهم لكم في هاد البلاطو كيفاش غادي يجوا زوينين نيشان. هذا الصغير، هادو البلاطوات كيتباعوا الكبير والصغير. الاثمنه البنات راه ما بقيتش عاقلة على كل شيء. البلاطوات المهم هاد الجوج 150 درهم، وراه كاينين فيهم شكيلات اخرين زوينين. المهم تبارك الله جميلة دائما الاتاويش، دائما جايبه لينا الجديد الصراحة تقال. بالنسبة حنا هنا لطنطان راه هي تبارك الله ما شاء الله اللي كتجيب لنا داكشي زوين. وكاينين هادو اللي طوالين هاد الشكل، هادو حتى هما واعرين، انا كنت استعملتهم من مورا هاد الفيديو، كاين ما صورت لكمش الصراحة، حطيت فيهم، درت فيهم les gaufres، درت فيهم mini pizza صغيورين، ديروا فيهم اللي بغيتو كيجوا زوينين، حتى les salades يجوا فيهم، التكتوكه والزعلوك وداكشي كامل كيجي فيه زوين. كنقول لكم انا اي حاجة ما كتكونش غادية شي حاجة معينة، كنستغل اي حاجة نحط فيها اي حاجة بغيتها. المهم هنايا كيف قلت لكم الشكيلات اللي جابت زوينين مؤخرا. وهاد الفراقه تاع 3 حتى هي واعرة، هذه باقي ما استعملتهاش. شوفوا ديروا فيها الحلوة، ديروا فيها المكسرات، ديروا فيها حتى ال salade، هادشي كنقول لكم راه غيجي واعر فيها، راه ماشي غير الحاجة وحده صافي. جابت هاد الشكل اللي فيه 3 les étages، وجابت جوج étages الا بقيت عاقلة، كاينه ديال جوج étages صغيرة على هادي. و les vases دخلات اشكال وانواع ما شاء الله ديال les vases، واللوينات على حسب الفراش على حسب كل شيء. انا هذه عجبات بناتي، كنت جبت وحده اخرى، جبت هذه جبت وحده اخرى وما يختاروا هذه، وفعلا هذه زوينة حتى هي، وغادي تمشى لي مع الديكور اللي عندي déjà. ما كاينه عندها وحده في l'orange وفي هذا عجباتني، ولكن بالنسبة كيف كنقول لكم على حسب الفراش ديالكم. وهاد الكاس تاع كندير فيه انا هكا المشروب في الصباح، الماء ولا عصير ولا اللي بغيتو، حتى هما عندها شكيلات اللي زوينين. وهاد ال paille ديالها ديال السيليكون باش عجباتني، ماشي حديد ولا شي حاجة، ودغيا دغيا كتغسل. انا شديت هاد الشكل هذا. وبالنسبة لل diffuseur هذا ريحته خطيرة يا البنات، تمنيت الريحة توصلكم. جابت هاد اللون هذا وواحد اللون ابيض حتى هو زوين، ولكن المقارنة بيناتهم انا عجبني هذا، واعر واعر واعر. الثمن ديالو ما بصراحة ناري ما بقيتش عاقلة، لان هادشي كامل شحال قدني نعقل، ما بقيتش عاقلة. المهم وريتكم مشتريات، ندوزو دابا للكوزينه ننظم داك المجر العطريه اللي دغيا. شوفوا الروينه نميك عليه غير شوية ولا يتخالفوا عليه اليدين بناتي يطيبوا ولا شي حاجة، صافي الروينه. هنا كنحيد هادشي كلشي. وهاد l'aspirateur تاهي من عند جميلة ستايل اللي واعرة عملية وفيها شحال من راس، كتهاني في شحال من حاجة، في القنيتات تاع الشراجم هكا، القنيتات المجوره ودوك الحاشيات تاع الشراجم. عرفتوا حنا الغبرة ما شاء الله تقريبا نقولوا دائما الغبرة قليل فاش ما كتكونش عندنا الغبرة في هذه الارض السعيدة. المهم الحمد لله على كل حال. صافي هنا غادي كنقي المجر مزيان مزيان، وديك الساعة غادي نحيد القراعي كلشي، نخوي ديك العطريه ونغسلهم ونمسحهم اللي غادي تمسح، اللي دوك les étages اللي كنحط فوقهم هذا العطريه. البنات الا سولتوني عليهم هادو راه غير جميلة ستايلي وصيتها عليهم، جابتهم لي مدين زكان واقيلا لو بقيت عاقلة، هما اللي كان اللي دايرة في المجر. صافي هنا القراعي كي كتشوفوا كنمسحهم غير على برا، لان ما بقى الحال باش غاسلهم من الداخل ومعمرهم، وداكشي اللي خلي في الميكات غنحاول نديرو في القراعي. وهذا ما كان. المهم انا الاغلبية فين ما نستعمل شي عطريه كنمسح القرعات كنردها بلاصتها، هذه قاعدة فيا باش كيبقى داكشي نقي. ولكن البنات ملي كيعجبوني لا اله الا الله. هنا كنشارك معكم هاد مشاوي الدجاج، هاد العطريه واعرة، جبت انا غير هاد الكمية قلت نجربها عند محمد باتيس فكادير. يا ربي ما ننسى نخلي لكم page ديالو هنا، ولا غير دخلوا عندي الانستغرام ونعطي لكم ال page ديالو، عنده جميع مسائل الحلوى هكا العطريات وداكشي زوينة. قلت نرجع ونزيد منها لان الصراحة عجبتني في القطبان ولا في ديال الدجاج ولا هكا دجاج filet تبغوا تشووه، ولا حتى داك النهار درتو مع الدجاج ومع les pâtes وجات واعرة الصراحة، المذاق واعر، ما تحتاجوا تزيدوا حتى شي حاجة، هاد العطريه فيها كل شيء. كي قلت لكم انا دابا هنا غادي نخويها باش نديرها في القرعة الزجاج. المهم هنا غنحاول كل حاجة نردها بلاصتها ونقادها. وكيف كنقول لكم التنظيم خاص دائما الواحد يكون ماشي ميك وتخلوا داكشي تيتراكم عليكم، دائما نقوا قادو، وفين ما تستعملوا شي حاجة في البلاصة مسحوها وردوها. واحد الزويف فيه شوية ديال الجافيل ولا داك ديال الزاج الملمع ديال الزاج، ودوزوا على قريعاتكم يبقاو نقيين. انا هنا درت ال ticket من التحت باش نعقل على العطريه، ما عنديش شحال من تخربيقه بحال هكا، تخربيقه مخلطه ما كنعقلش بيناتهم، ما كان الصراحة شحال قدني نعقل. صافي هنا كيف كتشوفوا نظمت كامل، رديت كلشي بلاصتو وراحة نفسية يا سلام. ايوا دابا دوزو نوريكم الجديد اش كاين عاوتاني. كيف قلت لكم هذا الفيديو نطلع لكم ونوريكم الجديد وهذا، وما تعكزونيش، خلوا لي التعاليق الزوينة باش رجعت لكم باش نشارك معكم عاوتاني التحفة. راه اللي متبعني غير عارفين انني مبليه بالبخور وبهذا وبالمبخرات بزاف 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 كنعشقهم. هاد البواطه راه ديال واحد المبخرات، من بعد نشاركها معكم. انا غير حيدتها وستفت فيها هكا البخور كامل والفاخر. والتحفه الفنية اللي جبت لكم هاد الهميزه هادي، هي هاد المبخره هادي كيف كتشوفوا ما شاء الله. شوفوا، وثمن راه مناسب مناسب مناسب. غادي نخلي لكم la page ولا رقم السيد هنايا باش تواصلوا معاه وتسولوه. المهم انا غنقول لك غير الثمن راه مناسب مقارنة مع هادوك اللي كنشوف كيحطوا في les pages اللي بزاف بزاف. هادي ثمن واعر، والشكل فقدتوني ال design والشكل اللي بغيتو راه كيديروا اي موديل عندكم كيحطوا لكم. انا كنت صورت له على حساب هذا ال meuble اللي عندي، ها هو حط لي نفس اللون. وهنا درت حياكم الله، ديروا اهلا وسهلا، ديروا اللي بغيتو ديروه. وهنا بخرتكم بهذا سرغينه خطيرة من عند مولات هاد البخرات هادو حتى هي. يا ربي غير ما نسى نخلي لكم ال page الانستغرام ديالها، ولا الا شفتوني نسيت دخلوا عندي الانستغرام ونصيفطها لكم، لا مولات هاد البخور ولا مولا هاد المبخره هادي. ايوا صافي. المهم اليوم شاركت معكم بعض المشتريات والجديد. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ما تنساوش تشاركوه مع الاهل والاصدقاء، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.